بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن البوردر ريديوس. طيب هي تكملة للمحاضرة السابقة كانت تحكي عن البوردر. في محاضرة اليوم بدنا نركز على الحواف في البوردر، كيف نظبطها ونتحكم فيها. في البداية في عنا بروبرتيز اسمه بوردر ريديوس داش ريديوس، حكيت له 15 بكسل. أتوقع صار عندك خبرة في المواضيع هاي، فأنت عارف إنه من كل الجهات. كيف يعني من كل الجهات؟ هون في البوردر الموضوع شوي بيختلف اختلاف بسيط. كيف؟ توب ليفت هاي بسموها توب ليفت، هاي بسموها توب رايت، هاي بسموها باتوم رايت، هاي بسموها باتوم ليفت. تمام؟ يعني من فوق من اليسار، من فوق من اليمين، من تحت من اليمين، ومن تحت من اليسار. فاعطتنا 15 بكسل. توب ليفت، توب رايت، باتوم رايت، باتوم ليفت. اتوقع صارت الاساس واضح. الطريقة الثانية بوردر ريديوس 15 بكسل، 50 بكسل، 30 بكسل، 5 بكسل. الأرقام هاي حتطلع لي هذا الشكل. طيب شو الفكرة؟ أول رقم توب ليفت، يعني من هون هي 15 بكسل. الثانية توب رايت 50 بكسل. الثالثة باتوم رايت 30 بكسل. الرابعة 5 بكسل اللي هي باتوم ليفت. يعني مشينا زي هيك، صح؟ ضلينا ماشيين من عند التوب ليفت إلى الباتوم ليفت بهالطريقة. بوردر ريديوس أعطيتها 15 بكسل و50 بكسل. هدول القيمتين شو معناتهم؟ أول إشي حيطلع الشكل بهالطريقة. 15 بكسل أخذنا التوب ليفت مع الباتوم رايت، وال50 بكسل توب رايت مع الباتوم ليفت. يعني ممكن تفهمها معاكسة. أول واحدة 15 بكسل توب ليفت مع الباتوم رايت، 50 بكسل بالعكس أخذنا التوب رايت مع الباتوم ليفت. وآخر واحدة عندنا إياها وهي 3 أرقام 15 بكسل، 50 بكسل، 30 بكسل. حيطلع لنا بهذا الشكل. ال 15 بكسل راح تكون عبارة عن شو؟ توب ليفت. ال 50 بكسل راح تكون عندنا توب رايت مع باتوم ليفت. وال 30 بكسل هي عبارة عن باتوم رايت. كيف تبسط الامور على حالك؟ دائما القيمه اللي بتكون في المنتصف راح تاخذ التوب رايت مع الباتوم ليفت. اتمنى تكون الموضوع سهل. هسه في نقطه مهمه، ما في داعي تحفظ، انت بس بتطبق حتبين معك مين التوب ليفت مين التوب رايت، ومع الممارسه حيرسخوا بعقلك، لكن ما في داعي انك تحفظ. تعال نطبقهم مع بعض ونفهم الفكره شوي شوي. انشئت لك فولدر جديد 13 بوردر ريديوس، في اندكس وفي ستايل. طبعا الاندكس نفس اللي اخذناه سابقا، الهيد والمين والفوتر، وعندنا الستايل. في الستايل انا ماسك الهيدر، يعني بحكي له H1 H2، حاثر على ال H1 وال H2. اول شيء راح اسويها راح احكي بوردر، احكي مثلا 3 بكسل، احكي سوليد احسن، واحكي مثلا جرين. سيف، وهي ظهر عندي انا بوردر. بدي اعطيه ريديوس، برافو عليك. هنحكي بوردر داش ريديوس، وبدي احكي مثلا 20 بكسل. سيف. انتبهت انه من كل الجهات اللي هي التوب ليفت، التوب رايت، الباتوم رايت، الباتوم ليفت. كيف ممكن اتحكم بجهه معينه؟ بدي اضيف كمان رقم، بدي اكتب هون كمان 40 بكسل. سيف. شو اللي صار؟ ال 20 بكسل قلنا ايش؟ عكس اعكاس، صح؟ قيمتين عندنا حيكون توب ليفت مع مين؟ مع باتوم رايت، برافو عليك. وال 40 بكسل توب رايت مع باتوم ليفت، صح؟ طب بدي ازيد كمان قيمه، مثلا بدي احكي 50 بكسل عشان تكون قيمه كبيره تكون واضحه. اول وحده راح تكون عباره عن توب ليفت، الثانيه بالضبط سهم، يعني حتكون توب رايت مع باتوم ليفت، والثالثه هي ال 50 بكسل راح تكون عباره عن باتوم رايت. هسه برجع اكد، ما في داعي تحفظ، وانا بطبق يبين معي الشكل، صح؟ شوي شوي. خليني ازيد لك اياه اكثر عشان تشوفها. هي 80، انتبهت؟ هي 80 بكسل هون من الباتوم رايت. لو زدت كمان قيمه 2 بكسل، شو اللي صار؟ الاولى توب ليفت، الثانيه توب رايت، الثالثه باتوم رايت، والرابعه باتوم ليفت. اتمنى تكون الامور سهله وبسيطه.
طب بقدر اتحكم فيهم جهه جهه زي ما عملنا في البوردر؟ بقول لك بتقدر بوردر داش توب، شو ظهر لي؟ الليفت ريديوس والرايت ريديوس. بدي اسوي هسه هنا كومنت كنترول فورورد سلاش، بيسالني عنها في المحاضره السابقه، كنترول وفورورد سلاش. طبعا احنا عندنا الكومنت فورورد سلاش ستارت وتسكر ستارت فورورد سلاش بوردر توب ليفت ريديوس. بدي احكي له انه من التوب ليفت، هي من التوب ليفت بدي مثلا 50 بكسل. سيف طلع كل الجهات 0 0 لكن التوب ليفت 50 بكسل. طب عندنا هسه بوردر توب رايت، شو بدي احكي له مثلا 10 بكسل. صارت هسه من هون 10 بكسل. اكيد في عندي بتون، برافو عليك. بوردر بتون ليفت ريديوس، يعني هاي الجهه بدي احكي له مثلا 50 بكسل. خلينا نعطيه شيء افضل شوي، 20 تطلع احلى بالضبط. وفي عندي هون من الرايت بوردر بتون رايت ريديوس، بدي احكي له مثلا 2 بكسل. سيف ازود لك اياها شوي، خليها 5 عشان تشوفها. طلع كيف صار عندنا الريديوس هون 5 بكسل. اتمنى تكون فكره الريديوس صارت واضحه. خلينا نعمل تحدي مع بعض. لو بدي مثلا اعطي لكل جهه لون، كيف؟ استخدام البوردر، صح؟ مش تعلمناها؟ ممكن احكي بوردر كلر واحكي له مثلا انه اول شيء عندي اياه هو مثلا ريد. صار هسه كلهم ريد. حتقول لي طب دقيقه، مش كنت حاكي انا جرين؟ وهي راح اعلمك اياها ان شاء الله في المحاضرات القادمه، انه من مين بتصير الاولويه. هسه اذا كررت الخاصيه، هاي كانت جرين وهي صارت ريد، بتكون الاولويه اللي تحت، بتكون الاولويه لاخر خاصيه انت كتبتها. مثلا جرين بلو يالو، بعدين كتبت ريد، حيكون عندك اخر سطر هو الريد، هو راح يتنفذ. تمام؟ حشرحها بالتفصيل في محاضرات قادمه. طيب بدي احكي مثلا انه هاي مثلا عندي اياها بينك. سيف شو انتبهنا؟ انه هاي توب وبتوم، والبينك رايت وليفت، او خلينا نحكي ليفت ورايت. خلينا نعطي بيبر. ما في داعي تحفظ، هي جابت تست معك. شفت كيف؟ عرفت انه الريد توب وهي ليفت ورايت بينك، والبيبر هو ايش؟ البتوم. مثلا جرين، هي توب رايت بتوم ليفت. اتمنى تكون الامور صارت واضحه، وبنشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.